السلام عليكم، انا امير اليوسفي، ساكن في تطوان. خرجت لي الفيزا وان شاء الله نمشي نكمل قرايتي في la Chine. غادي لميانيانغ Sichuan University، نمشي نقرا année préparatoire هذا العام، وان شاء الله ما كرهتش نكمل في ال cyber security من بعد. خرجت في le 13 سبتمبر هذا العام 2024. Ma tante هي اللي وراتني Campus. صافي تفاهمت معاهم في الاول، حيت déjà كنت باغي نمشي la Chine من العام اللي فات. صافي donc جا داكشي بحال هكاك، تفاهمت مع Campus ومن الاول كنا تايقين فيهم. صراحه عاونونا في كل شيء. الفيزا كانت اسهل حاجه، مشينا بصمنا ما كانش حتى مشكل، سهلوا لينا كاع les étapes. صراحة ديما اصلا كيعجبوني دوك les pays asiatiques، كنت باغي نمشي نقرا فيهم، و la Chine كانت مسهلة الصراحة القرايه، donc نمشي la Chine. Bien sûr نصحهم بالقرايه على برا، اصلا كنشكرهم بزاف الصراحه. والله Campus احسن agence.